السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم في جولة. في ظل تطور التقنيات في السفن السياحية وتزايد الطلب على هذا النوع من السياحة، أصبحت الشركات تتنافس على امتلاك أضخم السفن والتي يمكن وصفها بمدن بحرية متحركة. إن كنت تخطط للذهاب في جولة بحرية لا تنسى، فاختر واحدة من هذه السفن السياحية العملاقة التي تحتوي على كل مقومات المتعة والراحة والترفيه. خلونا نروح الآن بجولة مع أجمل وأضخم السفن السياحية في العالم. لكن قبل لا نبلش، لا تنسوا لايك للفيديو، تشتركوا بقناتي سامي مشتهى تيوب، وخلونا نبلش. ومع أول سفينة والتي تعتبر من أضخم وأكبر السفن في العالم، فهي أطول من برج إيفل وبرج العرب بطول 362 مترا، وتستوعب ما يزيد عن 6700 سائح بالإضافة إلى 2100 من أفراد الطاقم. السفينة التي تحمل اسم هارموني أوف ذا سيز يوجد بها العديد من المزايا مثل المزالق المائية والحديقة المائية للأطفال وصالة الألعاب الرياضية والنادي الصحي، بالإضافة إلى العديد من المسارح الفنية. لا تقتصر مزايا هذه الباخرة العملاقة على ضخامة حجمها أو زيادة طولها فقط، ولكنها تحطم العديد من الأرقام القياسية الأخرى. منها على سبيل المثال توفر أسرع اتصال إنترنت وأطول مزالق على متن السفن السياحية. ويبلغ عدد الكبائن بالباخرة السياحية هارموني أوف ذا سيز 2747 كابينة، وتوفر مساحة لاستيعاب 6780 سائح في حالة الانشغال الكامل، بالإضافة إلى 2100 من أفراد الطاقم. ومن أبرز عوامل الجذب السياحي على متن الباخرة المزالق العملاقة التي يبلغ طولها 46 متراً وتمر عبر 10 طوابق. كما توجد في الأنابيب تأثيرات ضوئية خاصة، وتستغرق هذه المتعة حوالي 12 ثانية فقط. وتشتمل السفينة هارموني أوف ذا سيز على العديد من التجهيزات الأخرى مثل الأمواج الاصطناعية من أجل ممارسة رياضة ركوب الأمواج على متن السفينة السياحية، وكذلك تسلق الجدران الضخمة وحلبة التزلج على الجليد أو الحبل المشدود فوق الممشى على متن الباخرة. وبالطبع تتضمن تجهيزات الباخرة السياحية المزالق المائية والحديقة المائية للأطفال وصالة الألعاب الرياضية والنادي الصحي، بالإضافة إلى العديد من المسارح ومنصة تقديم العروض الفنية. وصلت تكلفة بناء هذه الباخرة السياحية إلى 1,300,000,000 يورو، فهي مدينة عائمة أكثر من كونها سفينة. فهي تقدم لك غرفة مزودة بتصميم جميل، توفر لك إقامة فاخرة ومريحة، وتطل على مناظر خلابة للبحر الشاسع. أما الفخامة الحقيقية فهي الأجنحة الفاخرة التي توفر مزايا عديدة، بما في ذلك خادم خاص يعد لك خصوصاً تجارب حصرية وفريدة من نوعها. ومن أبرز العروض التي يتم تقديمها للسياح على متن الباخرة الجديدة عرض فاين لاين المصمم خصيصاً للباخرة هارموني أوف ذا سيز، والذي يقام في مسرح أكوا في مؤخرة السفينة. وأثناء العرض يتساقط العارضون في حركات بهلوانية في حمام السباحة من ارتفاع يصل إلى 10 أمتار، كما يتطايرون من فوق رؤوس المشاهدين ويحافظون على توازنهم أثناء السير على حبل رفيع على ارتفاعات شاهقة. تشمل الباخرة أيضاً على 20 مطعم وبار، ولذلك يكاد يكون من المستحيل للسياح الذين يقضون رحلة 7 أيام على متنها تجربة كل المطاعم المتوفرة بها. وننتقل الآن إلى سفينة من أجمل السفن السياحية، والتي يطلق عليها اسم اللور أوف ذا سيز بمعنى إغراء البحر، والتي يبلغ طولها 360 مترا وتستطيع حمل 6300 من السياح، وعليها أكثر من 2700 غرفة موزعة على 16 طابقا. سيشعر المسافرون على متن هذه السفينة وكأنهم يبحرون على متن مدينة ترفيهية، إذ توفر السفينة خيارات لا تعد ولا تحصى. تحتوي هذه السفينة على منتزه مائي للأطفال والزاخر بالمنزلقات المائية الزاهية ونفاثات المياه والنوافير والأحواض بالتيار الدوامي. كما تحتوي السفينة على زلاجة مائية على ارتفاع 10 طوابق. كما تحتوي السفينة على أكثر من مدينة ألعاب، وتحتوي على مجموعة واسعة من الألعاب الترفيهية التي تناسب الصغار والكبار.
هذا وتوفر السفينة أنشطة غير مائية كالملعب الرياضي الذي يوفر مجموعة شاملة من الأنشطة ككرة السلة والكرة الطائرة وألعاب أخرى يمكن ممارستها على أرض الملعب. وإلى السفينة السياحية العملاقة Oasis of the Seas التي تحتوي على 4 حمامات سباحة ضخمة وملاعب لكرة الطائرة والسلة إضافة لاحتياجات ترفيهية للأطفال. توفر السفينة العديد من المزايا الفارهة لمستخدميها، فهي تحتوي على حديقة ملاهي كاملة تعد الأولى في أي سفينة على الإطلاق، وتحتوي أيضاً على مدن مائية وصالات رياضية بأنواعها. بإمكانها استيعاب 6300 راكب وطاقماً مكوناً من 2165. كما ستوفر العديد من المزايا الفارهة لمستخدميها من قبيل أجنحة فاخرة من طابقين بمساحات تصل إلى 150 متراً مربعاً، تحتوي شرفات تطل على البحر أو المنتزهات على سطح الباخرة. كما تحتوي السفينة ملعباً للجولف وحمامات سباحة مميزة وملاعب لكرة الطائرة والسلة إضافة لاحتياجات ترفيهية للأطفال. ويبلغ طول السفينة 360 متراً، فيما يبلغ ارتفاعها فوق مستوى سطح البحر 72 متراً، في حين تبلغ سرعتها 41.9 كيلومتر في الساعة. تبدأ الأجواء الحماسية الرائعة في Oasis of the Seas بعد حلول الظلام، فمع الإضاءة الملفتة والأجواء البحرية الحماسية تستقبل هذه السفينة أروع الفرق الترفيهية لعمل سهرات فنية موسيقية وعروض جذابة مع سهرات حماسية مليئة بالمتعة والتشويق. وإلى السفينة السياحية Quantum of the Seas والتي تعتبر بمثابة أذكى سفينة سياحية في التاريخ، وهي عبارة عن قصر ترفيهي في أعالي البحار، وتشمل السفينة الكثير من الميزات التي تعتبر الأولى من نوعها، أبرزها سيطرة فريق من الروبوتات على تقديم الخدمة للزبائن. وما يميز السفينة أيضاً وجود رافعة عملاقة لرفع الركاب على مسافة 300 متر في الهواء للاستمتاع بمشهد السفينة من الأعلى. تقدم السفينة تجربة مميزة للقفز التشبيهي بالمظلة على متنها، فضلاً عن وجود رافعة ميكانيكية لرفع الركاب على نحو مسافة 300 قدم في الهواء للاستمتاع بإطلالة خلابة والتقاط أجمل الصور التذكارية. ومن الوسائل الترفيهية بالسفينة أيضاً لعبة سيارات التصادم، وتتميز السفينة أيضاً بموظفين من الروبوتات يحلون مكان النادل لتقديم المشروبات، ويمكن للمسافرين طلب المشروبات باستخدام جهاز الآيباد ومشاهدة النادل أو الساق الآلي أثناء إعداد المشروبات. استغرقت أعمال البناء والتصميم لهذه السفينة 3 أعوام ونصف. وإلى آخر سفينة موجودة معنا بهاي الحلقة، وهي Anthem of the Seas التي تحتوي على تجهيزات خيالية تجعل منها سفينة الأحلام فعلياً. تطلب العمل على هذه السفينة 5 سنوات بتكلفة $1 مليار. تحمل السفينة على متنها سيارات تصادم ورجالاً آليين لتقديم المشروبات، وجهاز محاكاة القفز المظلي، وقمرة استطلاع تذهب بك إلى السماء، وزرافة تدعى جيجي. تتسع هذه السفينة ل4900 راكب، وتضم 18 مطعماً ضمن 18 طابقاً، فضلاً عن فندق يحوي 2090 غرفة ومراكز تجارية، كما تضم 8 أحواض للسباحة بين مفتوحة ومغطاة، بالإضافة إلى خدمات إنترنت ممتازة. تحتوي السفينة على عدد كبير من الردهات الواسعة والمقاهي المبتكرة والمطاعم المتنوعة، منافسة أشهر المنتجعات السياحية حول العالم. ويتنافس سطح السفينة مع جوفها في توفير وسائل الترفيه للكبار والصغار مثل جهاز محاكاة لانعدام الوزن، ويتيح لك تجربة السباحة في الجو والقفز المظلي عبر الارتفاع بضخ الهواء ارتفاعاً ونزولاً في بيئة آمنة وتجربة لا تنسى. كما يحوي سطح السفينة قمرة نجمة الشمال، وهي كبسولة زجاجية على شكل جوهرة معلقة بذراع ميكانيكية عملاقة، وتصعد بالركاب بلطف إلى مسافة 300 قدم فوق سطح البحر. وتضاهي محركاتها قوة السرعة ل96 سيارة سباق. ويتكون طاقمها من 1600 شخص، 1400 منهم يشاركون في خدمة 4900 راكب.
في الختام اكتبوا لنا في التعليقات أي سفينة من السفن اللي عرضناها حابين تروحوا فيها بجولة سياحية في عرض البحر. لكن في الختام لا تنسوا لايك للفيديو، تشتركوا بقناتي سامي مشتهى تيوب، وبهيك بحكي لكم إلى اللقاء.